بدل سبعينك السحقتهم الخيل جينا على الصحن نزحف ملايين، وجدينا على بابك يا ابن الأكرام ونعرفك تطنقد وموش بعدين. ما ردنا زعامة وكشخة ملوك، أي يكفينا فخر خدام الحسين. وحلا حلا حلا وقت الملاقة وياك أبوي حسين. كلنا نقول هذه عندما نذهب إلى الحسين، إلى حبيبنا أبا عبد الله. حلا وقت الملاقة وياك أبوي حسين، وعين على المناير صارت ربيه. قرب يوم المسير وجد مشد حزام، ومن هالساعة تحفى وعاقد النية. أنا البية مشي ضميته من العام، استحرج بطريقة تثقل شوية، أقصر خطوتي من أتمشى ويا الناس حتى أخزن مشي للأربعينية. زينب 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 عاودت رجلي ما تمشين، الما تمشي ويا زينب موش رجلي. إذا بيك انعجز ما حرمص الجلاع، مد عظام شارع وازحف علي. كل عام كل عام أبا عبد الله، كل عام من أزور استحم نوصل ليك، كل عام من أزور استحم نوصل ليك. لا مقطوع صبع ولا كشيبية، لكن هالمرة مملوحة الزيارة وياك. السنة من راح أطب لك روح مرضية، ببدال القاسم اطيتك تشمع الريس، وزف لك للمناية طيور يومية. هدينا لك زلم قد الجروح البيك، وفي وربيتنش تطلع التربية. انت اطيتنا 1700 جروح، وانا انطيتك شباب 1700. كل عام منزور، كل عام منزور استحم نوصل ليك. أبا عبد الله لا مقطوع صبع ولا كشيبية، لكن هالمرة مملوحة الزيارة وياك. السنة من راح أطب لك روح مرضية، بدال القاسم اطيتك تشمع الريس، وزف لك للمناية طيور يومية. هدينا لك زلم قد الجروح البيك، وفو ربيتنش تطلع التربية. انت اطيتنا 1700 جروح، وانا انطيتك شباب 1000. مو قصدي المساوم يا حسين وياك، لا مو قصدي المساوم يا حسين وياك. يا ابويا انت الهواية وانا الشوية، يا شيخ ومن مضيفك كبر جبرائيل، يا المصفن الوادم بالعزوبية. 1000 كيلو صفرتك تنفرش كل عام، وصفرة خمس مو صفرة حرامية. الصفرة البربعينك تبدي من الفاو لحد ما تطخ بالقبة الحسينية. الصفرة البربعينك مو طحين اخلاق، وباخلاقك كلت حتى المسيحية. المشاي اللي يطب لك ما تصب له الزاد، تصب له قلاص غيرة وطاسح النية. الغيرة المالحة الغزرت بيا وجيت، الغيرة المالحة الغزرت بيا وجيت، وفزعنا على شباشك فزعة عربية. ركضنا لك مدافع راس عد الراس، على فرد عقال وي حزمة الخاشية. ومعازيب الدرب لو ما وقفنا تصيح علما طابخينا وننتظر جيه. وكان مرت سوادة، كان مرت سوادة ولنها غيمة نوق، ضعن بي ريحة الله وثورة بنية. ها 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 هاي انت يا زينب، شو مأسرة جيش؟ هاي انت يا زينب، شو مأسرة جيش وماكو حبال بيديك او شو قيادية؟ قالوها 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 انسبيتي، وقلت لا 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 ما عيب غير السما توقع كون مسبية. يطقونك يطقونك عفا، واحنا وعلي الهاليوم احتراما الك ما تنطق العلوية. يطقونك عفا واحنا وعلي الهاليوم احتراما الك ما تنطق العلوية. ولكن ارد اسالك، ولكن ارد اسالك زينب، ارد اسالك بس بدون احراج، بس بدون احراج. اكو بضعنك يا زينب نقص بوشيه، اكو بضعنك يا زينب نقص بوشيه. شفتها تحسرت وانهدم ظهر النوك، صاحت اي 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 رقية وياي ما هي. شهقت عن نحر، ماتت عن نحر، واسمعها هيك تقول سلميلي يا عم على البكي عليه، سلميلي على الخدام عم معون، سلميلي على الزوار عم معون، ومخيهم بهاي بنخوة بدوية. بس قلي لهم شيعة رقية تقول ما شفتولكم بالدرب تركيه، بس قلي لهم شيعة رقية تقول، رقية تقول ما شفتولكم بالدرب تركيه. كذا من الشام زينب، كذا من الشام زينب، بعد لا ترجعين، انت بالاصل زينب عراقية. الوطن محتاج خدرك، ظل يا معباس، الوطن محتاج طولك، ظل يا معباس، ونطلع لك اقامه وحتى جنسيه. وهسا خنزتك يم اخوك حسين، اكيد هواي مشتاق على طاريه، وعلى حر الجمر قاعد لك العباس، حط زند على خده ومنتظر جايه، ما يتحمل يتانيك على الشباك، وقف على القبه يوم الاربعينيه. زينب الساخن، أنا خادم، أنا خادم، هالساخن نزتك يم أخوك حسين. الله يبارك فيك. الساخن نزتك يم أخوك حسين، أكيد هواي مشتاق على طاري، وعلى حر الجمر قاعد لك العباس، حط زند على خده ومنتظر جايه، لا لا ما يتحمل يتانيك بالشباك، وقف على القبه يوم الاربعينيه. ويا زينب كون نوصل للصحن هوسات، يا زينب كون نوصل للصحن هوسات، او نطب لحسين بالهوسه الجنوبيه. حسين استقبل زينب ردت تسحل بهل الشام. صلوا على محمد وآل محمد.